وأخيرا تكملة فقرة تسوق ريتشو وننوش في السوق. جنون ريتشو من ننوش، تأخرت على الجيم بسبب ننوش والتسوق. قوامه اسمك. يعني مو مي. ايه بيجي بيحرق العيون اكثر. ايه والله العظيم قوام سميك. بس اروح على البيت بفرجيكم اياه. نظافة غير شكل، ريحه الكلور بتسطر. يا عيني عليك. والله عم تتعب. لا انا مركن، فرجي يوم فرجي دواء غسيل. يلا هاي دواء الغسيل، الروائح لا تتوحمي هلا تاكلي لي علبة دواء. هاتي. انا هو مرسيل ولا برسيل ولا الاريال اخذناه اخر مرة ولا برسيل؟ لا برسيل والله عم. وينه؟ وينه انا هو؟ هاد هذا هو؟ ولا غير شيء؟ في غير نوع جنبه، هذا العادية؟ لا لا انا باخذ هذا. اقف لك. وين؟ هاد؟ ايه. خذي واحد ثاني. في عندي انه 4 كيلو بالبيت. وفي 4 كيلو؟ 2 كيلو. 2 كيلو ولا 4 كيلو؟ هاتي عنك لا تسحبيها. ما ثقيل. هاتي هاتي. هون هون. شوفي هون كمان. لسه ما اخذنا منظفات، لسه بسم الله. لسه ما اخذنا؟ لسه ما اخذنا شيء. حبيبتي بس لخبرك. ها للجلي، فكرت للشرب. حطي. انا قصدي شو ما قصة. دواء ازاز. دواء ازاز، ملمع زجاج، ديتول ميتول. هون ديتول جنبي. سمعت هديت راح الجيم. انا ما عاد ارجع البيت، بس اطلع بروح الجيم بعدين برجع البيت، بس جيت تكمشني. انا هذا عندي بينشرب بالبيت بلا مزح. ايه بينشرب، هذا بينشرب عن جد. بتعرفوا ليش؟ لانه عندي ازاز كثير فبيطير بسرعة. ايه ايه. طيب ديتول. لا مو هذا. مو هاد اللي تحت؟ ولا داك قصدك، مو ديتول. بتاخذ هي داك، اقتصادية مرتي انا. لا مو على فكرة، يعني ما الفرق بيناتهم كثير، بس هذا بيجي منظف ومطهر. Okay بيطهر هاد. ايوه. بحب هذا ريحه النعناع. شلون يعني بيطهر؟ نعم انا هلا بتقلي اخرتيني؟ كتر الله خيرك انتبهتي. قلت هلا انتبهت، هو يعني شبه راح يروح الموعد. للحم. هلا اخذتي منهم ولا انا غلطان ولا انا صح؟ لا لا ما ايدك، روحي روحي قدامي، روحي مشان تستكشفي قدامي، روحي روحي روحي، انا عم سوق عم سوق. والله اذا ما بخليها تكرهني انا ما بفهم شيء. هلا بشوف شوف شو رح اعمل فيها. هلا انا ما راح يمشي، ما راح، لا اذا بدي اروح وصلها على البيت وارجع ما راح لحق، رح اعمل عليها شو حبيبي؟ لا لا اوعك تنسي شيء، اوعك تنسي شيء، اوعك تنسي شيء، اوعك تنسى شيء. خليها بالسيارة وطلع على الجيم، شو بدها تعمل هون؟ ما بتعرف تسوق، بدها تاخذ السيارة وتروح على البيت ولا؟ اخ يا لولوش. شو حبيبي؟ شو عم شو عم يربحوا من هدول معهم؟ والله لحالها. العروس انا نفس شو بعمل العروس؟ وانا عم بركض. لا لا حبيبتي رواق رواق ما في مشكلة. أنا ولد ابننا ابننا خدي له جيلي. وينه؟ ما بدي هاي النكهة. ما بدك هاي النكهة. طيب أنا منين بصير لكم نكهة؟ أنا بصير بنكهة ريتشو. ما في، شفتي؟ خلص رجعت. وين الجيلي؟ في لسه حافظتهم ما شاء الله، حافظة الزواريب كلها تبع الكارفور، لانه شو حافظة كل الافرع البركة. والله ما اسرع ما عاد تتهدى. هدول هدول بالكرز. بدهم فراولة الاولاد. والله ما بعرف يعني. طب هات هذا الكرز، وين الفراولة؟ فراولة، هذا فراولة ليكم. لا مو هي. ما بعرف هذا الموجود. شو بدكم صير انا؟ اتحول لفراولة مشان ترضي انت واولادك؟ مشان ترضي انت وهن شو بدك اتحول؟ يعني هلا هن بس اولادي لالي انا. شو بعرفني؟ مرات هيك على كيفكم بصير اولادكم، مرات بصير اولادنا فجأة. شي اولادي شي اولادك. لا حبيبتي انا بنزل. قولي ليش عم تركضي انت؟ مين قال لك تركضي؟ ماني مستعجل انا. ابدا. طب خلص هلا مشي له الحاز، مشي له الحال بالكرز لابنك. خلص هي شو هدول؟ هي فراولة، ليه عم تقولي ما في؟ بدي اخذ له باكيت. باكيت؟ باكيت لساته صغير بس يكبر. شو لك؟ حطينا هون اغراضنا لسه في عم يحطهم، وننوش راحت جابت عربية ثانية. خير ان شاء الله. شو هدول؟ حاسة حالك ناقصة شيء؟ والله عم بحاول اتذكر. والله حبيبتي شوفي انا مثل ما طلبت انا اشتغلت. Okay انا وين رايحة؟ سلام قولا من رب رحيم. Okay خذ خذ، هاي مرة ما في هذا يجي معلوم انت، هاي حرمة يجي مخ فوق. تعال، كله حريم كده. انا اسف، استلموني. ريتشو، نحن النسوان متحملينكم كتر خيرنا، انتو المجانين انتو اصلا، اذا نحن جنينا بيكون بسببكم. يفضح عينك. انا بدكم الصراحه، okay حبيبي. رحت كان في شيء. لما كنت عم بحكي شغلي انا. ما بدي ارجع فاضي. ها مشان والله في هيك شي ما تذكرتي، يعني ما تذكرتي شو في، تذكرته، بس بس عشان ما ترجعي فاضي جبتي هدول. okay. رحت لجيبها نسيت الشغله اللي عم دور عليها، فشفت هدول جبتهم. معي معي هو حبيبتي، معقولة؟ بنساكي، قصدي بتنسيني وما خلينا نسي. okay انا خايف، خايف من شغلة بروح خليها بالسيارة وتطلع تعمل لي فضيحة بالجيم، لأنه ما عندي، إذا بدي أروح هلا أوصلها، عرفتوا؟ ما راح لحق. هلا الساعة 9:30 و5، بدي 20 دقيقة للبيت وبدي 15 دقيقة للجيم، ما بلحق أوصل على 10. فشو بعمل؟ بطلع لي بحيلة بخليها، بقول لها استنيني، نعمل فيها شي ضرب، بس اطلع لفوق انتو فزدوا عادي، بس خايف تطلع تعمل لي فضيحة بالجيم. هاي المصيبة بيعملوها النساء. شو حبيبي؟ شو عم دور على بسكويتة كان. خليك خليك عم تدوري ليخلصوا، خليك عم تدوري، روحي بس لا ترجع ايدك فاضية، اختي برقبتك يا. انا جيت معك ما فيني. يلا افتح. يا طب شو بدك تساعدك؟ ما عم لحق. قلت لها انا بدك خوخ موخ شي، بدك شي خوخ، بدك شي؟ مش ما بدي يعني اروح على الجيم، انا بورجيها والله لا اعمل فيها ضرب ما صار. استنى بدي اروح على الجيم، لو بدي خليها بالسيارة هلا شوف. بندورة هدول، لا خديهم هيك احسن، بتفتحي على قدك، خدي هيك اثنين احسن. خلص هاتي هذا. شو بس انا بحب شيء كبير. لا خلص خدي هاد وبتفتحي، خدي لك واحد ثالث، بدك واحد ثالث؟ اخذ لك الصفر هذا الست كله كامل. شو بدك؟ بس نرجع ايه مسافرين صح. بكل شيء عم بدفش. شو؟ شوفي. انا ما بستخدم معي غير دجاج، ما مجرب اللحم بصراحة. خدي بخ بخ بخ. هذا هو. في غيره؟ ما بدك من هذا؟ بدي من هذا. هذا دجاج وبصل حاطين عليه. بس بدي هذا من هاي الثاني اكثر. حاضر. اين هو؟ ورجيني شو الفرق بس اشوف. هذا. كنت استخدم هذاك الماجي بس هذا الدجاجة المشوية. okay يلا. عم تشرب منهم هدول ننوش. والله العظيم صار لي 4 يا ما بحكي حبيبتي، معناتها الشغالات عم يشربوا منهم. ايش دخل الشغالات؟ ما لينظفوا شلون لك؟ اخذ مسك وكراميل؟ اه؟ اخذ مسك. اللي بدك اياه حبيبتي خديهم التنتين. وبعدين شو هاد؟ اوه. اوه ايه يلا جيبي كرتون. كم واحد؟ خدي في تحت كمان فانيليا منه، خدي اثنين تاني، بكره ما بتلاقي بينقطع يمكن. ها؟ يا لطيف تعال. يلا. خلصوا من عندك؟ بدي واحد من النشافة، لأنه نشافة كثير بستخدم عم لا بدي بنقطع حالهم. okay. وهذا بدي منه. ايه وشو هاد؟ من هاد وهاد وهاد وهاد. ايوه هاد. نسوان هن وصغار. شو؟ هاد احسن. يلا أحسن. خدي الكبير منه. جايب الليمون. هلا انا مجربه هاد، يلا ناخذ ليمون. okay. هاتي هاتي يا حبيبتي، هاتي. يلا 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 حبيباتي، هنا تفضلي هاتي. هذا على فكره بيجي قوامه اسمك. شو قوامه اسمك؟ يعني مو